برنامج كله زواق من ديكو الأسئلة والمقدمة. حاجة وحدة اللي بلا زواق هي أجوبة الضيوف ديالنا. ضيفتنا اليوم هي جينا باش تكون معايا التعريف ديالك دو ا ا زد. مرأة عادية عندها أحلام باغا تحققهم وتوصل الأبود ديال الأحلام ديالها. تري بيان. شحال أول خدمة خدمتيها فوقاش؟ الخدمة ديالي أول وحدة دو ميموار سيتي كانت عندي 18 عام ودرت جوري ديال كاستينغ بور لي مانكان هنا في كازابلانكا سميتو فاشن ماروك. بيان. مواهب ديالك فين كنتي صغيرة؟ لا مود لا دانس هادوما لي دو اللي كانوا فريمون المواهب ديالي. من بعد جا سبور دونك تو سكي تنس سيرف الموسكو جات من بعد مي نقول لا دانس ولا مود اللباس كان قاتلني فاش كنت صغيره. شديتي الباك من بعد دزتي الاخوين. اخوين شنو قريتي فيه بالضبط؟ قريت في اخوين جي اوبتونو ديبلوم ديال انجينيوري لوجيسيال تما. بعد مشيت لي زيتازوني قريت تما عاوتاني شويه وبعد مشيت لباريس درت لي ساك ايكول دو كوميرس باش ناخذ ديبلوم ديال كوميرس انترناسيونال استراتيجي كوميرس انترناسيونال. علاش اختاريتي ديري لا فورماتيك بالضبط؟ الوغ هذا ليستوار الحقيقيه سكو عطوني بورس دو ميريت ما كنتش نخلص قرايتي حيت كنت دوزت لي تيست وداكشي ونجحت فيهم اي عطوني بورس دو ميريت ودوك مشيت سا ما اوسي بيرمي نمشي لي زيتازوني فابور دونك داكشي علاش كنت مزيانه في المات والفيزيك قلت علاش لا نمشي ندير لافورماتيك. تبارك الله عليك. وحبك للسبور ولي موسكل علاش بالضبط؟ لي موسكل والسبور بداني فاش غلاضيت فاش كنت في لي زيتازوني اي جيت كومبلكسيت رجعت فريمون كومبلكسي بار مون كور وداكشي قلت غادي نبقى ندير سبور نجري ندير الميسكولاسيون داكشي سي كوم سا كو جي بدلت الكور ديالي كامل. بقى معقده جوبونس. مازال ما تيقاش في راسي. الثقه في النفس ما كانتش عندي فاش كنت صغيره اكوز دو واحد لي زيستوار ديال فاش كنت صغيره ومن بعد فاش كبرت مازال مش تنشك بزاف دي تروك مي لا ديفيرونس سي كو دابا هذيك لا كونفيونس اللي فراسي اللي ما فراسيش جو فو دير تنترانسفورميها ما فافور تنقول حيت ما تيقاش في راسي داكشي علاش تنكون موتيفي باش نخدم اكثر داكشي علاش تنكون عندي ديك لانياك باش نحقق الاحلام ديالي داكشي علاش باغا نحقق بزاف ديال لي تروك دونك الحمد لله ما تيقاش في راسي. ولكن علاش هاد القضيه كانت يمكن ديك ليك من صغرك جوبونس لا؟ الوغ فاش كنت صغيره كانوا مي بارون باش بغاوني نقرا بزاف ندير لي زيتود داكشي تيقول لي راكي ما زويناش قراي الا بغيتي تزوجي. هما كانوا كيقول لك راكي ما زويناش ولكن هما ما كانوش يديروا بالعاني كانوا باش بغاوني نقرا دونك لو تروك سي كو ils ont réussi حيت قريت 7 سنين من بعد الباك دونك كنت ديما تنقول في راسي لا ما قريتش راه ما غنجحش لا ما قريتش راه ما سيتادير كو ما كانوش باغيني نعول على الفيزيك وديالي باش ننجح اي طون ميو باسكو اaujourd'hui انا ماشي ميس اونيفير انا ماشي ميس ماروك عاديه جدا اي سي غراس اوسي لقرايتي الموتيفاسيون ديالي لي بروجي ديالي كو باغا نوصل. قالوا لي بان شي نهار في باغي دخلوا عليكم الشفاره في الدار ما كنتيش وشفروا لك سيكانك ولي شوسور والبيسي وزيد وزيد. هذه 3 سنين جوستومون سيتي تري تروماتيزون صعيبه بزاف ديك الاكسبيريونس ديال الشفره. دخلوا للدار ريبوا هذا الباب دخلوا خداو غير حوايجي صبابطي سكاني فلوسي بيسي ديالي اي ربي كبير ان فيت لقيت هاد الحوايج 3 جور ابري لقيتهم في واحد لو سيت ديبو فونت تيبيعوهم et c'est grâce à ça que j'ai remonté باش لقيت شكون اللي شفر. شحال لا فالور القيمه ديالها سيتي 20 مليون 20 مليون مشات لك 20 مليون ديال السيكان والصبابط ومن بعد رجعوا لك رجعوا كل شيء الحمد لله الحمد لله. وشنو كيفاش عشتي لافونتور فاش؟ سيتي صعيبه بزاف ما بقيتش نعس واحد 2 سيمين سيتي فريمون تري دور تنقفز غير شي واحد تقرب ليا تنقفز تنبقى نتخيل هما داخلين للدار لحت هذوك الحوايج اللي كانوا طايحين في الارض حيت كانوا البلاكار كامل طيحوه بغيف سيتي ما نتمنى حتى شي واحد هذيك الاكسبيريونس. حلمك تكوني اعلاميه ابارامون؟ ماشي ابارامون ما عمري ما قلت لشي شي واحد ما عرفتش تقراي وقيلا شوافه ما عرفتش انا هي شرطيه يا شوافه مقدمه الله اعلم. تفضلي.
ماشي تعجبني نقدم، تعجبني نهضر اون بوبليك. بحال دابا كانت عندي لا شانس ندير دي انترفونسيون في دي زيكول بور دي كونفيرونس، تنهضر بور موتيفي لي جون، باش نهضر على هادشي ديال سكسيس ستوري حياتي. اي ان فيت جيم بيان اي دونك تنقول علاش لا نقدم شي نهار شي ايميسيون في هادشي، علاش لا؟ ولا شي حاجه ديال الشوبينغ ولا شي حاجه ديال لا مود ولا شي حاجه ديال السبور. انا شوي ملتي كاسكيت اللي عطيتيني نهضر. قناه مغربيه ما عندكش مشكله؟ علاش لا؟ علاش لا؟ نهضر بالعربيه، نهضر بالانجلي، نهضر بالفرنسي، ما كاين حتى مشكل. حيت عندك تجربه دابا مع شي قناه فرنسيه يمكن. درت دو زيميسيون في فرنسا، درت وحده في 2014 وحده 2018. سا سي تري بيان باسي الحمد لله، جيم بيان. وشنو السبب كانك جيتي للمغرب؟ المغرب جيت باش نخدم مع دي مارك هنا في المغرب. دونك اشاك فوا تنجي 4 5 جور تنخدم مع دي مارك، دي زوتيل، دي مارك دو فيتمون، دي مارك كوزميتيك. الحمد لله كاين الخدمه في المغرب اللي ما بغاش. شنو كديري لهم بالضبط باش نفهموا؟ الوغ سوا دي كابسول فيديو، سوا دي شوتينغ فوتو، اي سوا دي تيست بحال دابا تنتيستي دي ريستورون، دي زوتيل وتنعطي لافي ديالي في لي ريزو سوسيو. كتخلصي فيهم؟ كل خدمه خصها الخلاص. سي بيان جو ريسبكت لو ترافاي دو شاكان، تنخلص كلشي يخلصوني. دونك الحمد لله هي با سوسي. ابخي لي تاريف ديالي ماشي ديال فرنسا، لي تاريف ديال المغرب تنادابتي على حسب. على شحال لي تاريف ديال فرنسا تقريبا؟ لي تاريف ديال فرنسا كبار بزاف على بارابور ديال المغرب. دونك بحال تنقسمهم على جوج باش نخدم مع دي مارك هنا في المغرب. ولي غيف ديالك طموحاتك زينب؟ طموحاتي نكون سي اي او ديال اون غروس انتربريز ان شاء الله. شرحي لي هاد السي اي او رانا نفهمها، ولكن مديره ديال شركه كبيره بزاف يكونوا نكون ان فيت لوبجيكتيف هي ندير الخدامي للناس، محل خدامي الناس يخدموا يسيبانويس، يكونوا فرحانين في خدمتهم، وتكون بيست بليس تو ورك، هي تكون احسن بلاصه تخدم فيها، بون امبيونس بحال داكشي ديال جوجل ديال على امريكان، وتكون هذيك لونتربريز تانسبيري الناس اترافير لو موند. وما عرفتش شنو هاد لونتربريز غادا دير مازال، راه شتي كتحلمي عليا. كنحلم بزاف تكون سيغمون في سبور ولا لا مود وان شاء الله. الزواج لا ما كاينش الزواج pour le moment ما تنفكرش باسكو جو كخوا ان ان تروك سي كو لا مكتبه ليا شي حاجه راه غنعيشها، اي سورتو في لي ريلاسيون. لا مكتبه ليا نتلاقى بفارس احلامي غنتلاقى به. بنتي لي تو ني با تري ايبانوي. ما علاش اختي؟ ما عرفتش، هذا غير احساس. Je suis الحمد je suis quelqu'un تنحمد الله peu importe les circonstances. نكون تريس نكون heureuse نحمد الله. Et c'est ça, la vie n'est jamais simple. الحياة ما عمرها ما تكون سهلة لك، ما تكونش سهلة لك انت، ما تكونش سهلة لي انا، وهذاك واخا تكون تبان لك فرحان ما غادي يكونش فرحان. يعني ديك الحياة اللي كنشوفها في لي فوتو ديالك سي ما في هذيك، ما تنكذبش حياتي، ولكن ماشي غير ديما ضحكه ديما. الا كنتي تتبعي لي ستوري ديالي انستغرام راه تنبكي فيهم بارفوا، زعما تنوري الحياه، تنوري الحياه ديالي بالضبط. اخر مره بكيتي في لي ستوري سيتي فاش تكرفت عليا واحد في باغي. تكرفت عليك؟ واحد ضربني في باغي حيت بالطوموبيلات حنا ومعصب وجاو ضربني في طوموبيلتي. مغربي. شنو ضربك؟ ضربني عوج لي يديا وبغى يضربني. علاش؟ حيت ما خليتوش يدوز ولا ما خلانيش ندوز، ندخل ديال الطوموبيلات في باركينغ ناض الى كيت خرج من الطوموبيل وجا بغى يضربني. وصورتي انت الضرب؟ هو كيضربتي كتصوري؟ اشنو هي هذه وليتو كتصوروا؟ لا كنصوروا سي لا سول لايف. كنتو لايف؟ سي با لايف نو. انا ما درتش فيديو، درت فوتو. داكور. علاش ديك لا فوتو ما درتها في لي ريزو سوسيو، من بعد حيدتها اون 5 مينوت حيدتها باسكو الناس عرفوها. فين ديك درتو الناس عرفوه حيت شيفور ديال فرنسا مغربي. دوك الناس عطاوني سميتو كنيتو، فاش عطاوني سميتو كنيتو حيدت التصويره من فيسبوك ومشيت لا بوليس جي بارتي بلانت. دابا تشد ماشي تشد مي تيديروا لك ابيل على لا لوا، تيجيو تيديروا لك رابيل على لا لوا كوم كوا الا عاودتيها راه غادي تدخل للحبس، ما تيديروا لي والو زعما راه فرنسا داكشي. انت طلبتي السماحه ولا لا؟ لا هو اللي عيط لواحد صاحبو تعرفني قال لي بغيت راه كنت معصب تعصبت عليها تسمح لي وداكشي. قلت له قال لي ماما مريضه. قلت له شوف انا جي بارتي بلانت صافي داكشي يشوف مع هادو، انا تعدى عليا ما يتعداش على واحد اخر. تكرفستي في باغي يا زينب ياك؟ علاش تكرفست؟ سولتك. باغي ماشي تكرفست، باغي الحمد لله حققت بزاف ديال لي تروك في باغي en 5 ans. مي
صعيبه الحياه تما. الغربه ديجا الغربه غير الغربه بوحدها صعيبه، تكوني بوحدك تما. اون بلوس انا ما تعجبنيش الجو خايب، دونك تعجبني الشميشه، البحر ما كاينش البحر. اي سورتو تتخدمي بزاف، سي اون فيل اللي الا ما مشيتيش وخدمتي الي شير، غاليه بزاف الحياه. الا بغيتي تكون عندك حياه زوينه تما خصك تخدمي. دونك ان فيت تتمشي لباريس تبقاي غير تخدمي وتتجري دونك صعيبه دون سونس وتتعياي بالزربه. بقاش زينب حسيت باقبح قرا في حياتها؟ فاش بحال دابا تعدى عليا شي واحد ولا تيظلمني، انا ما تنحملش لانجوستيس. الظلم اصعب حاجه. تفكري معايا شي تجربه؟ ما عرفتي انا فيا واحد الحاجه الحمد لله كتنساي؟ تنسى اللي تيدير ليا لو مال ما تنخليهاش في قلبي. وشنو هي الحاجه اللي سميتو تنسى ما عاقل على والو؟ سي بيان سي با بيان انك تنساي بحال هكا عاوتاني. نسى فريمون اي بارفوا تنبغي نتفكر مي تنسى. بحال دابا نقول لك واحد ليكزامبل، يكون واحد معدي عليا وعايرني دون الباسي ودوزو 5 ولا 6 ونتلاقى به، نجي نقول يا سالو نعنقو نبوسو وانا ما عاقلاش كاع على شنو دار ليا يا 5 6. شتي هذه اللي خايبه. لو سوبكونسيون ديالك راه باقي عاقل واقيلا، ولكن بوتيتر يجيني فلاش باك من بعد ونعقل ونقول علاش سلمت عليه، واش انت مسطيه علاش سلمتي عليه. تو اي ان فيت سي بيان سي با بيان كوم تو دي، حيت ما تنخليش داكشي في قلبي. دونك تنسى، مي تنسى كلشي. يعني تنقول لك تنسى السميه، تنسى كلشي، مي تتمسح ليا من لا ميموار. سي اون ميموار سيليكتيف. تجي تعيشي في المغرب ابخي ولا لا؟ فاش بوتيتر نولد وليدات ونكون بجوجه بوركوا با، مي طون كو جو سوي سول نو. تزوجي بمغربي؟ ما عندي حتى ريغل. مغربي، جزائري، تونسي، فرنساوي، طالياني، peu importe. Le seul truc c'est نكون مسلم. C'est le seul truc اللي خصني. واخا عقلتي على واحد النهار طوموبيل، كانت عندك واحد الطوموبيله صغيره وقفات بينا في السوتيغا وما عندناش ليسانس. شوف عرفت عقلت عليها، هادي لا ميمور ما تنسحش. وانا عيطوا هذوك الجوج اللي غادي يجيو سميتو تحيه لهم ياسين وحمزه. اكزاكتومون جاو مساكن برميل ليسونس. ديك الطوموبيله شنو كانت كانت شمن صغيره، الطوموبيلات قدام. كنت معروفه اكزاكتومون طوموبيله قديمه، كنت صبغتها بالغوص، كنت معروفه في كازا. داك الغوص تدوز بحال هكا صغيره ومسكينه وقفات بينا حتى بان ليسونس. كنت معايا اسلمه. عمرك تفكرتي دوك الايامات وقلتي يا ريت كون نرجع؟ احسن ايامات سيتي سا لانسوسيونس، ما كنتيش مسوقه. كانت هذيك الطوموبيل تتقراي ترونكيل. دابا ما خدمتيش تخلصيش لي فاكتور، كلشي على دراعك، اي سا سي تري دور. خوك الحياه زوينه بالفلوس. الحياه زوينه. كيفاش غندير لك؟ الفلوس كونتريبيو او بونور، يقدروا يعاونوك تكوني فرحانه. علاش؟ الا مرضتي تقدري تمشي للطبيب، ما تفكريش كيفاش كتخلصي الطبيب. تري بيان. الا درك صباط جلسي في طوموبيلتك، الا جاك البرد تلبسي المونطو، هادشي كله تيتشرى بالفلوس. دونك الفلوس سا كونتريبيو. ولكن الا كانوا عندك الفلوس وانتي او فون دو توا انسانه خايبه تتبغي الشر للناس، ما عمرك ما تكوني فرحانه، واخا ما عرفتش شنو يكون عندك الملاير. اي دونك سي بور سا بلوس تنكبر بلوس جابوندون داك لو غيف نكون ملايريه. ما بغيتش نكون ملايريه، بغيت تكون عندي الصحيحه، يكون عندي باش ناكل نسافر نلبس على شهوتي ونعطي للناس اللي في الحاجه اي سي تو، ونكون خدامه ونكون عندي وليدات زوينين وبصحتهم سي تو. مي داكشي ديال الهليكوبتر واليوت خليتهم ليهم، ما بغيتوش. بغاش تكوني كيم كارداشيان ديال المغرب، ولكن تبغي تكوني بيونسي ديال المغرب. لا حيت بيونسي فيها الشطيح، داكشي علاش نقول حيت كنت تشطح سي با غراف. اخر كلمه تقوليها لينا. با ميرسي سلمان، صافا في بليزير نشوفك، تنعرفك من هادي كنت بزقوله. اي فوالا تلاقينا في بلاطو والحمد لله على كل شيء. اون توكا تبارك الله عليك. ميرسي بوكو ما شيري. زواق ولا بلا زواق؟ بلا زواق. الى الحلقه القادمه.